إذا كان أخوك يتعذب وأخوك يذبح والأعراض تنتهك والديار تدمر وانت تروح ترقص ودير حفلات تاع رقص وتاع غناء، هذا اسلام؟ هذا مش اسلام، هذا نقدروا نحولوا صفة المسلم. ما عندناش سلطة على كل حال باش نحول حتى واحد، حنا نحكيو على الواقع.